السلام عليكم البنات، كنتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير وتكونوا بصحه جيده. في هذا الفيديو هذه تاع اليوم ان شاء الله غادي تكون واحد الفيديو تعليميه اللي غادي نعلمكم كيفاش تحيدوا بها الشعر الزائد بالخيط، يعني باش تستغناو على الصالونات ولا شي مره الا كنتم مزروبين تقدروا تحيدوا غير راسكم هذا بالخيط. المهم اول حاجه غادي نبدا لكم بها هي الا بغيتوا نتوما تحيدوا شي وحده بالخيط، يعني دوفي تحيدوها بالخيط. الطريقه كتكون مختلفه على الطريقه اللي غتحيدي بها بوحدك. الوغ كناخذوا هكايا الخيط بحال هكا، تنخليو هاد البكاره هادي في يدينا بحال هكا، وهاد النص هذا تنديروه فمنا هكا، يعني الراس نتاع الخيط كنديروه في فمنا. ابري تجيو لهنايا تنلويوه نتوما باش تشوفوا مزيان. فوالا كيف ما كتشوفوا كتولي بحال هكايا عندنا، يعني تنقدروا نوسعوها بيدينا ونعاود نسدوها هكايا. يعني كديروا نتوما البلاصه اللي غادي تحيدوا فيها الخيط، يعني الدوفي نتاع السيده كديروه هنايا وكتبقاو تمشيو بحال هكا، يعني كتحلوا هكايا وكتجروا من هنايا. اول حاجه هي هذه كتحلوا بحال هكا بيديكم وكتجروا من هنا، عرفتيني تحلوا هكايا، عرفتيني تجروا من هنايا هكا كيف ما كتشوفوا. يعني كيبقى هادشي هذا تيدوز على داك الدوفي وتيحيدو بحال هكا. نعاود معكم الطريقه باش تجيكم سهله، حيت عارفه ماشي سهله زعما دغيا غادي تعلموها، ولكن مع الوقت غادي تعودوا. انا تنشدوا الخيط تنديروا هكا الراس في هذا الراس هذا ديال الخيط فمنا. هادشي هذا كيبقى بحال هكايا، يعني من بين البكاره ديال الخيط والخيط اللي دايرين فمنا، هادشي اللي بقى هنا تنلويوه بحال هكا وتنجيبوا هذاك الدوفي نتاع السيده تنديروه هنايا، تاع السيد اللي غنحيدو له هنايا تنديروه هنايا في هذا لو سيركل هذا، وتنبقاو تنحلوا بحال هكايا داك لو سيركل ونجروا من هنايا، تنحلوا لو سيركل وكنجروا بهاد اليد هذه بحال هكا، وتمشوا مع هذا مع البلاصه اللي باغيين نحيدوا منها الشعر الزائد. يعني بحال هكا هذه الطريقه الا بغيتو نتوما تحيدوا لشي وحده. اما بالنسبه الا كنتو باغيين تحيدوا لراسكم، تحيدوا يعني دوفي راسكم، تاخذوا خيط تقطعوه بحال هكا، يكون الخيط بحال هكا الطول ديالو، اش غادي نقول لكم شحال فيه، يكون فيه واحد نص متر بحال هكاك بحال هكايا. تنديروا تناخذوا واحد الجهه تنلويوها بحال هكايا على الصبع ديالنا، تتلويها مزيان يعني ما تبقاش تحرك بحال هكا، يعني كتبقاي تجبدي ما كتبقاش تحرك هكا. والطرف الاخر تنلويوه على لو بوس ديالنا، على هذا الصبع هذا. فوالا عاوتاني تنجيبو من هنايا الجهه الاخرى تنلويوها على لو بوس، تلويوها مزيان. يعني هنا شنو درنا، طريقه سهله، تشدوا بحال هكا الاطراف نتاع الخيط بجوج، تنلويوهم على هذا الصبع هذا وهذا الصبع هذا، وتنجيو لهنا هادشي هذا اللي بقى لنا تنديروا له بحال هكايا بحال هكا، تتلوي بحال هكايا، وكتجي تتحطي من هنايا لو دوفي ديالك بحال هكا، وكتبقاي تحيدي هكا. يعني طريقه جد سهله، جد سهله بحال هكا. يعني كتبقاي هكا كتلعبي بهاد الجوج تاع الصبعان هادو، هاد الجوج هادو وهاد الجوج هادو، ملي كتطلعي هكا وحدين تطلعي هادو، عرفتيني هكا النوبه ديالهم بحال هكا. يعني صافي كتبقاي تحيدي. الطريقه راه جد سهله، غنعاود نحلو ونوريكم. يعني صافي خديت الريوسه نتاع الخيط بجوج، واحد لويتو على هذا الصبع واحد لويتو على هذا الصبع، وهذا الشيء هذا اللي بقى تلويه بحال هكايا، وتديري الدوفي ديالك هنايا هكا الوسط، كتبقاي تحيدي. يعني طريقه جد سهله. سمحوا لي على واحد الحبوبه عندي هنايا المهم ما كانش الحساب مي بون.
المهم البنات كانت هذه الطريقه اللي باش تحيدوا الشعر الزائد بالخيط. يعني الا بغيتو تحيدوا نتوما لشي وحده ولا الا بغيتو تحيدوا لراسكم، الطريقه راه جد سهله. الا ما فهمتوش الطريقه من الدقه الاولى عاودوا شوفوا لا فيديو و ميم طون كونوا تجربوا بشي خيط عندكم في يديكم. وراه الطريقه كنأكد لكم انها جد سهله وغادي تنفعكم الصراحه، حيت مرات تكوني مزروبه ما فيك ما تمشي للكوافوره ولا هذا، يعني تهزي غير خيط تقي طق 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 بوحدك وهانتيا ناضيه. كنتمنى ان شاء الله لا فيديو تكون عجباتكم وتكونوا تعلمتوا فيها طريقه نتاع الازاله نتاع الشعر بالخيط، حيت ماشي كاع الناس تعرفوها، ولكن مهم انا قلت نقولها لكم ان شاء الله تكونوا تعلمتوا منها. تهلاو في راسكم وان شاء الله حتى لا فيديو الجايه. وما تنساوش الى عجبتكم لا فيديو خليو لي لايك ديالكم. بالنسبه للناس اللي مازال ما مشتركينش في القناه، الزر تاع صابوني من تحت لا فيديو بركوا عليه. مرحبا بكم كاملين ومرحبا بالتساؤلات ديالكم بالتعليقات وبالاقتراحات ديالكم لي كومونتير، كنفرح بهم بزاف. تهلاو في راسكم البنات وحتى لا فيديو جايه ان شاء الله. السلام عليكم.